الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وأنت هديته للإسلام. اللهم أنت قبضت روحه وأنت أعلم بسره وعلانيته. جئنا شفعاء فاغفر الله، جئنا شفعاء فاغفر الله. اللهم إنه في ذمتك بحبل جوارك. اللهم إن عبد الرشيد في ذمتك وحبل جوارك. اللهم إنه في ذمتك وحبل جوارك. وقه فتنة القبر وعذاب النار، وقه فتنة القبر وعذاب النار. وأنت أهل الوفاء والحق، فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزلا. اللهم أكرم نزلا، اللهم أكرم نزلا ووسع مدخلا. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، أهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، زوجا خيرا من زوجه. وأدخله الجنة، وأدخله الجنة، وأدخله الجنة. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس الأعلى. اللهم أدخله جنة الفردوس الأعلى. اللهم أعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم إنه عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك. آمين. اللهم قد تزكى من الدنيا وأهلها، قد تخلى من الدنيا وعذاها، وقد احتاج إلى رحمتك. آمين. أنت أصبحت غنيا عن عذابه. آمين. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته. آمين. وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. آمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. آمين. اللهم اجعله من المغفورين. آمين. اللهم اجعله من المغفورين. آمين. واجعله من المرحومين. آمين. ولا تجعله من المحرومين. آمين. واجعله من عتقائك من النار. آمين. اللهم اجعله من عتقائك من النار. آمين. اللهم اغفر له ذنبه كله دكه وجله أوله وآخره ولانيته وسره. اللهم اغفر له ذنبه كله دقه وجله أوله وآخره علانيته وسره. اللهم افتح له قبره ونور له فيه. اللهم افتح له قبره ونور له فيه. اللهم افتح له قبره ونور له فيه. وارفع درجته عندك في عليين، وارفع درجته عندك في عليين، واخلفه في عقبه في الغابرين. اغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم افتح له في قبره بابا إلى الجنة. اللهم افتح له في قبره بابا إلى الجنة. اللهم افتح له في قبره بابا إلى الجنة. اللهم ألبسه لباسا من الجنة، أفرش له فراشا من الجنة. اللهم ألبسه لباسا من الجنة، أفرش له فراشا من الجنة.
الجنة. آمين. اللهم أفرش له فراش من الجنة. آمين. اللهم ثبته بالقول الثابت عند السؤال. اللهم ثبته بالقول الثابت عند السؤال. آمين. اللهم ثبته بالقول الثابت عند السؤال. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ومنزل البركات. اللهم اغفر لأسلافنا وأفرادنا ومن سبقنا بالإيمان. اللهم عزم بهم أجورنا وثقل بهم موازيننا واجعلهم كلهم في كفالة إبراهيم وقهم برحمتك عذاب الجحيم. إله الحق آمين. إله الحق آمين. إله الحق آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.